حياكم الله متابعينا مشاهدينا أينما كنتم. تصل اليوم السبت 8 مساء بعثة الفريق الأول لكرة القدم بنادي دبا الحصن إلى أرض الوطن عبر مطار الشارقة الدولي، وذلك بعد أن أنهى معسكره التدريبي الخارجي في العاصمة المصرية القاهرة، والذي أقيم خلال الفترة من 4 وحتى اليوم 23 من أغسطس الجاري. أجرى الفريق 4 مباريات تجريبية وفاز في 3 وتعادل في 1. للحديث عن هذا المعسكر الناجح ونتائج المباريات التجريبية معنا الزميل العزيز المعلق الرياضي المحجوب الزاكي ليطلعنا بشكل أوسع عن المباريات التجريبية. مرحبا زميل محجوب. اهلا وسهلا استاذ عمر، مرحبا بجميع المتابعين وعشاق كرة القدم. كما ذكر استاذ عمر، فالفريق الحصناوي يصل اليوم ان شاء الله بحول الله الى دولة الامارات العربية المتحدة عن طريق المطار الشارقة الدولي للوصول الى ارض الوطن بعد انتهاء المعسكر التدريبي الذي بدأ يوم 4 غشت 2025 في دولة مصر العربية الشقيقة. هذا المعسكر الذي من خلاله واللاعبين كذلك يبحثون عن، والمدرب السيد طارق السيد يبحثون عن الجاهزية الكاملة أو على الأقل 80 إلى 90 في المئة للدخول في مباريات الدوري وكذلك في المنافسات وتحقيق الهدف الا وهو العوده الى دوري ادنوك للمحترفين. طبعا دائما المعسكرات استاذ عمر وكما يعرف الجميع بانها تكون استعداديه لجميع الفرق، وتكون كذلك الجاهزيه ليس 100% كما ذكرت، الجاهزيه على الاقل تكون في 80 الى 90 في 100. هذا المعسكر الذي تخللته كما ذكرنا في مباريات ودية مع فرق محترمة. الأولى أمام فريق شمس المصري انتهت لصالح فريق دبا الحصن 4 أهداف مقابل هدف. بنفس النتيجة فاز فريق دبا الحصن كذلك على فريق المصري الاتصالات، نادي الاتصالات، وفاز كذلك بهدف 1 مقابل لا شيء أمام فريق العدالة السعودي الذي ينتمي لدوري يالو السعودي في الدرجة الأولى. فريق العدالة الذي يعرف دائما بأنه يلعب على الصعود ويلعب على المراتب المتقدمة لكي يصعد إلى دوري روشن السعودي. بالأمس كانت آخر مباراة أمام كذلك فريق قوي وفريق بطل كأس العراق ووصيف بطل الدوري العراقي السنة الماضية، وسيشارك هذا الموسم في دوري أبطال آسيا، وكذلك لديه تعاقدات في انتقالات الصيفية، تعاقدات مهمة ومحترمة جدا. فريق الزوراء العراقي ب3 أهداف لمثلهما. إذا بالمجمل أستاذ عمر حصيلة جد رائعة ومشرفة تنذر أو تعطي إشارة قوية جدا من السيد أو من المدرب والكابتن طارق السيد بأن يبدأ المعسكر أو يبدأ الدوري بأريحية كبيرة جدا من خلال النتائج المسجلة إلى حدود اللحظة. كما ذكرنا دائما المباريات والاستعدادات والمباريات الودية وثقافة الفوز فهي مهمة جدا لكل فريق لكي يدخل منافسات الدوري بشكل جيد، ونتمنى حظ أوفر إن شاء الله بحول الله للفريق الحصناوي في هذا الموسم والعودة القريبة إلى دوري أدنوك للمحترفين. شكرا زميل محجوب، وتمنياتنا لفريق الكرة الحصناوي التوفيق في مباريات دوري الدرجة الأولى في موسم 25-26 والعودة من جديد إلى دوري أدنوك بإذن الله. هذه أجمل تحية مني، أنا عمر الشريقي والزميل العزيز المحجوب الزاكي.